جيش شعب خاوة خاوة. جيش شعب خاوة خاوة. جيش شعب خاوة خاوة هي عبارة صدحت بها أفواه الجزائريين الذين أبوا إلا الحضور ومشاهدة استعراض الجيش الوطني الشعبي بمناسبة ستينية الاستقلال، ليبادلهم أفراده التحية وتعظيم السلام. جيش شعب خاوة خاوة. جيش شعب خاوة خاوة. جيش شعب خاوة خاوة. جيش شعب خاوة خاوة. صور عبرت عن تلاحم الجيش والشعب، كان منتزه الصبلات مسرحا لها، فحمل الأطفال فوق الرؤوس لإلقاء التحية، وتجمهرت الحشود، فالجميع هنا رفع هاتفه لالتقاط صورة تذكارية ستبقى شاهدة على هذا اليوم. الحمد لله اليوم خرجنا في عيد الاستقلال، جدودنا خرجوا في 62 كبار صغار، الحمد لله بعد 60 سنة من الاستقلال زدنا خرجنا نبينوا باللي رانا كتلة واحدة، جيش شعب، تحية الجزائر. شفنا باللي عندنا جيش، عندنا رئيس، عندنا فريق اول كما كنا حابينه، وان شاء الله هذه البلاد، ان شاء الله هذه البلاد مع الوقت تزيد ان شاء الله ونشوفوها اقوى مما راهي دوكا. ارتباط الشعب الجزائري بالجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير الوطني هو علاقة تاريخية أبدية تجسد أواصر الوطنية والانتماء إلى أرض الشهداء. موطني.